هاي لكم خاطر. انا ترى وشلت ما عندي، بس اي والله بس حصة بيت ابو زهراء. اي والله ما عندي، مال جهال ما عندي. اي سيدي بطانة رقدي عندك؟ لا لا ماكو. هذا ما يصير بابا. ما يصير. هسه اوقف شوي، اعطيني مجال لا تروح. شوية باب، ليش واقفين هنا؟ بنيات ما عندي بعد. او تجيب لنا هدوم على قد. ما صغار باب، ما يصير. ما يصير. ما يصير. انت بن من؟ بن حسن. ها؟ بن حسن. ابن حسن؟ اوقف شوية، اعطيني مجال. شوية اعطيني مجال. جيب لنا هدوم على قدنا. ولا اخواني؟ لا ما عندي ملابس، اوقف بس، اوقف انت اوقف. ابو زهراء شلون؟ سعد الله ايامك. عيني. هلا تعال اخذها هاي. عيني. دشداشه ام زهراء. واخري بابا شوية واخري. عمو عندك هدوم. هذا لبنتك، شوف. هذا هو البدي، هاي لبنتك. ذي الكبيرة. وهذا البنطلون شوف كله جديد، شوف الماركة مالته. هاي يصير على حسين؟ يصير. يصير بالله، افتح شوفه. يصير. يصير يرها؟ يلا اخذه. يلا عيني. تعال شري منه. تعال يمي، تعال يمي. على تعال. لا لا ماكو بابا. افتح الحبل، طلع لك طبقة بيض. ابن حسن. حسن ما عنده مو؟ انا ادري بيه حسن. شوية بالله قيس لي هذا البنطلون. ها فيت مو كبير. اوقف. لا فيت ما لك علاقة، كبروا. ماكو بعد، بس هذا اخر واحد. هذا كل لا بابا، اختي شنو؟ ما يصير. وهذا هاك هاي لاختك، ايش قد عمرها؟ اختي صغيرة. صغيرة ما يصير. انت بنت من؟ بنت ابو حسين، اعطيتكم روحي. يلا عيني. اسحب لي الطبقة مال البيض، اسحب لي. سيد عندك علاقات هذه؟ لا لا ماكو. عندي امي. يلا اسحب هاي الطبقة الفوق. هذا اخذت هذه على هذا اللبس. اسحب هاي الطبقة الفوق عيني. يلا جزاك الله خير. عندك بس كبير. هلا بيك. يلا بابا هاي خلصنا. بعد ما عندنا ماكو بابا، ماكو. تلبس امي، تلبس هذا حجي شيخنا، امي تلبس هذا. يلا ودي لامك. يلا.